يسعد لي أوقاتكم أصدقائي، من وين عم تابعوني وبأي وقت عم تابعوني، وأهلا وسهلا فيكم فيديو جديد وطبخات جديدة. بما أنه قلت طبخات معناته أكثر من الطبخة. رح نجهز مع بعض اليوم نوعين من الكبة بعجينتين مختلفين، كبة مقلية مقرمشة وكبة مسلوقة، ومثل ما خبرتكم بعجينة مختلفين. وهلا أول شي رح نجهز مع بعض كبة مقلية، ويلا بينا على المقادير وطريقة التحضير. لكبة مقلية بيلزمنا برغل ناعم أصفر، كمان برغل ناعم أسمر. إذا استعملتي كوب من الأسمر رح تستعمل مقابيله أصفر، وما عندك الأسمر ممكن نستعمل بس الأصفر. بنخلط البرغلين مع بعض، وهلا رح نضيف المي. أنا استعملت كوبين الأسمر وكوبين أصفر. لكل كوب من البرغل منضيف كوب ماء ساخن، يعني مو مغلي، يكون فاتر. برجع بخبركم لكل كوب من البرغل منضيف كوب ماء، ومنحركها مثل ما انتم شايفين، ورح نغطيها تقريبا من نص ساعة لساعة، وكمان فيكم تتركوها بس 10 دقائق حتى يفتح معنا حبات البرغل. هاي شغلة اختيارية. خلطن كتير منيح مع بعض ومنغطيها ومنتركن على الطرف. أنا تركتها حتى جهزت الحشوة، كمان فيكم تتركوها حتى يتجهز معكم حشوة وتبلشوا بالعجينة. هيك شرب معي البرغل كل الكمية المي اللي ضفتها، وهلأ رح أغطيها وأتركها على الطرف. ويلا بينا مع بعض نجهز الحشوة. للحشوة بيلزمنا أكيد الزيت، 3 ملاعق من الزيت، حبتين من البصل مفرومين الناعم. بنقلي البصل نص القلي، يعني نص الاستواء، وأهم شي النار يكون وسط. بعد ما البصل استوى نص الاستواء هلأ رح نضيف اللحمة. أنا ضفت حبتين من البصل و700 غرام من اللحمة، وطبعا كمية البرغل والحشوة اختيارية، واللي ولادة ما بيحبوا اللحمة مفرومة بديلة صدر الدجاج، بتفرموا صدر الدجاج ناعم أو تقطوعه ناعم، وبدالة بتضيفوا على البصل. نقلي اللحمة والبصل مع بعض كتير منيح حتى يستوي معنا اللحمة. مثل ما انتم شايفين لا ضفت لا ملح ولا بهارات. أنا بحب يستوي معي اللحمة وبعدين أضيف البهارات والمكونات أخرى. بصراحة كبة مقرمشة ولذيذ كتير وما بياخد وقت منكم نهائيا. طبعا كل شوي نحركها والنار يكون وسط وعينه يكون عليها ما يحرق معنا الحشوة، وأهم شي ينشف معنا السوائل ونقليها كتير منيح اللحمة. هلا رح نضيف بعد ما استوى معي اللحمة رح نضيف ملعقة صغيرة من القرفة، فلفل الأسود، وكمان ملح حسب الرغبة، ومنحركها. فيكم تضيفوا 7 بهارات، وفيكم تضيفوا فلفل الأحمر، والبهارات اختيارية. وكمان ممكن نضيف البقدونس والمكسرات مثل الجوز والصنوبر، وكمان في كتير عالم بيحبوا الرمان. وطبعا شو ما بتحبوا تضيفوا على الحشوة، هاي شغلات اختيارية حسب كيف بتحبوها. وهيك الحشوة صارت عندي جاهزة، بنتركها على الطرف حتى تبرد معنا على الأخير. وهلا نشوف مع بعض البرغل. ما شاء الله البرغل شرب كل الكمية المي وتفتحت حباتها بالإيد. بنحاول نحركها مثل ما انتم شايفين، بعدين نضيف باقي المكونات. ضفت حبتين من البصل نبرشها برش ناعم أو نفرمها مثل ما انتم بتحبوا، 5 ملاعق من الطحين، ملعقة من النشا، وكمان ملعقة من الملح، ونص ملعقة من الكمون، وملعقة صغيرة من الفلفل الأسود، و3 حبات حجم وسط من بطاطا مسلوقة يكون ساخنين. بدنا البطاطا يكون فيها حرارة، ما يكون بارد مشان ما يعذبنا عفوا بالعجن. منعجنها كتير منيح. وهلأ بعد ما حسيت انه صار او اختلطوا مع بعض رح نضيف المي. المي رح نضيفها بالتدريج، ما بياخد كمية كتير. ما نضيف المي دفعة واحدة حتى ما يصير معنا او ما يخرب معنا العجينة، لانه نحن ضفنا البصل، والبصل فيها كمية كتير منيحة من المي، والبطاطا كمان، مشان هيك ما ضفنا كمية من المي. منضيف المي بالتدريج ونعجنها. كل ما عجنتي منيح كل ما الكبة بيطلع معك ناجحة 100%. حسيت
الصحن صغير، فضيته على المكان اللي بدي يشتغل فيه وبلشت بالعجن، وافركي يا ام رامان، وافركيها وافركيها حتى حصلت على عجينة ممتازة. ممكن نستعمل العجانة، وكمان ممكن نستعمل ماكينة اللحمة بالعجين، بس انا حبيت اورجي اللي المبتدئين واللي مو متوفر عندهم آلات كهربائية انه بالايد كمان تعجنية تعطيكي نتيجة كتير منيحة. وللتشكيل الكبة بصراحة أنا بحب استعمل الزيت، وفيكي تستعملي كمان بس المي، وممكن كمان ملعقة من النشا ونضيف عليها شوية المي ونحركها أو ندوب النشا بالمي ونبلل ايدنا ونشكلها حسب كيف بتقدري تشكليها. انا بحب شكلها بالزيت. هلا رح نشكل العجينة على كرات حجم وسط، وإذا بتحبي الكبة يكون كبيرة بتقدري تكبري الكرات، يعني حسب كيف ما بتحبي. ما شاء الله عجينة عندي ممتاز، يعني ناجحة 1,000,000%. وخبرتكم كل ما عجنتوا كل ما بتاخدوا نتيجة كتير منيحة. والحشوة طبعا خلصت من الزيت والسوائل اللي فيها، وبرد معي على الأخير مثل ما أنتوا شفتوا. وهلأ رح نشكل كل الكمية بنفس الطريقة، رح نحاول يكون أحجام كل الكرات بنفس الحجم، وطبعا حسب أول كرة تاني كرة، وبعدين إيدكم رح تتعود عليها ورح تشكلوها بنفس الحجم. رح نشكلها. والتشكيل إذا أنت مبتدئة فيك تشكليها بالكاسة، أو مثل كبة السرايا كبة البغدادية تعمليها أقراص. إذا بتعرفي هاي التشكيلة كمان سهلة لأنه عجينة ناجحة معك. عجينة ضفنا عليها بطاطا والبصل وشوية طحين، ما شاء الله طلعت 1,000,000%. بهاي الطريقة بتاخدي الكبة المقرمشة بعد ما حشيتها. وطبعا مثل ما خبرتكم أهم شي ما يكون الحشو فيها سوائل وما يكون سخنة. بعد ما حشيتها نغلقها كتير منيح، وطبعا منشكلها مثل ما انتم شايفين واضح بالفيديو. وهيك رح نشكلها كل الكمية بنفس الطريقة، والتشكيل حسب كيف تنجح معكم. أكيد بالطريقة تانية رح نشكل الكبة بالطريقة مبتدئين أو بالطريقة اللي قديمة اللي هي كنا نساويها أجدادنا وأمهاتنا بأيام الزمان. وإذا وصلتوا معي لهون بتمنى لا تنسوني من لايك واشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل إشعارات. وطبعا كل ما بشكل وحدة عم حاول بلل إيدي بالزيت، وبخبركم ممكن تستعملوا المي أو المي والنشا اللي جهزناها مع بعض. مثل ما انتم شايفين صراحة تشكيلة عندي كتير سهل وما بياخد وقت نهائيا، لأنه عجينة ما شاء الله ناجحة معي. وإذا عجينة ما زبط معك وحسيت إنه كترتي مي ممكن نضيف شوية البرغل الناعم ونتركه 10 دقائق ونبلش نعجنها مرة تانية، أو نضيف شوية طحين، وهيك بتخلصي من المي الزايدة. دائما بخبركم لما نضيف المي على العجينة أي نوع العجينة بنضيفها بالتدريج حتى ما يخرب معنا العجينة. وطبعا ممكن نعجنها بالعجانة، أكيد بالطريقة الثانية رح نعجنها بالعجانة حتى تشوفوا كيف نستفيد كمان من العجانة بعجينة الكبة. ما ضفت لا لحمة ولا شي ولا السميد ولا برغل الجريش، بس برغل الأسمر والبطاطا والبصل. طريقة سهلة وبسيطة، وأكيد رح ينجح معكم لأول مرة. وهيك كل الكمية ما شاء الله بركة صارت جاهزة. طبعا ما رح أقلي كل الكمية لأنه كثيرة، رح أفرزها ونشوف مع بعض طريقة تفريز الكبة. بالصينية أول خطوة بنحط ورق الزبدة. أهم شي للتفريز أول شي بتحطوا ورق الزبدة، وبعدين بنصف الكبة عليها وبنحطها بالفريزر حتى تتجمد معنا على الأخير، وبعدين بنحطها بالأكياس. أكيد كل الخطوات هلأ رح تكون معكم بهذا الفيديو. إذا ما عندك ورق الزبدة ممكن نستعمل قماش يكون نظيف، نحطها بالصينية وبعدين نحط عليها
الكبة. هيك نصف كل الكمية، ومثل ما انتم شايفين عم بعدن عن بعض حتى ما يلصق. رح نقلي هالكمية والكمية الثانية رح حطها بالفريزر لبين ما تجمد معي. رح نقلي الكمية اللي بدنا نقليها، كمية كتير منيحة من الزيت، ونحطها على النار ونتركها تسخن معنا على الأخير، والنار يكون وسط، بس الزيت يكون حامي، أهم شيء الزيت يكون الحامي. وهيك نقلي الكبة. وطبعا الاحمرار حسب ما انتم بدكم، فيكم تحمروه أكتر أو أقل، هاي الشغلة بيرجع لكم، بس أهم شيء النار يكون وسط، ما يكون كتير عالي. وطبعا هون إضاءة ما شاء الله خرب معي، الشمس على إجا على الجهة اللي بشتغل فيها، مشان هيك عطاني احمرار أكتر، بس هي بالصراحة ما كان هيك لونها. سهلة وبسيطة وما بياخد وقت صراحة. أنا طبخة كبة بحبها لأنه بحسها سهلة، عندي أسهل شي الكبة وهيك شغلات. وجربوها واكتبوا بالتعليقات شو رأيكم فيها. وهيك رح نقلي الكمية اللي نحن بدنا إياها، ومثل ما خبرتكم الكمية تانية حطيتها بالفريزر بالمجمدة، وهلا نشوف مع بعض كيف رح نفرزها. إذا عملتوا كمية منيحة ممكن تفرزوها، ووقت بدكم طالعوها وتتركوها كم دقيقة، وبعدين بتقلوها بالزيت. وطبعا أهم شي لما تقلوا الكمية اللي بفريزة الزيت يكون حامي، بس أهم شي النار ما يكون كتير عالي. وهيك الكبة صارت جاهزة للتقديم، ما شاء الله مقرمشة، مثل ما انتو شايفين مالها سميكة وشكلها بيشهي وريحتها كتير طيبة وطعمتها بتجنن بصراحة. وبالعافية علينا وعليكم. وهلا رح نشوف مع بعض طريقة التفريز، ونبلش نجهز مع بعض كبة للسلق. ما شاء الله تجمد معي على الأخير مثل ما انتم شايفين، حتى حاولت كبة ما خرب. ونحطها بالأكياس المونة أو كيس متوفر عندك، ورح نسكرها ونرجع نحطها بالفريزر. وهيك صارت جاهزة للتفريز. أي نوع كبة ممكن تفرزوها بهاي الطريقة. دائما إذا عملتوا كمية كتير منيحة ممكن نفرزها أكيد، وكمان ممكن نفرز العجينة نحطها بالكيس ونفرزها وقت ما بدنا، كمان نطالعها ونتركها حتى شي نص ساعة ونشتغل فيها. وهيك وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى أو نهاية الطبخة، بتمنى يعجبكم الطبخة. ويلا بينا على الطبخة الثانية، والكبة واللي هي اسمها كتلك أو كبة مسلوقة، كمان سهلة وبسيطة وممكن نقلية وجنبها شوربة العدس. بصراحة بحس الكبة هاي كبة كتير طيبة. لهاي الكبة كمان بيلزمنا كاستين من البرغل الناعم، البرغل الناعم الأصفر. ورح نضيف كاسة ونصف من السميد الناعم أو البرغل الجريش، إذا متوفر برغل الجريش ممكن نضيفه، إذا مو متوفر رح نضيف سميد ناعم. ملعقة من الملح، نصف ملعقة من الكمون، وكمان نصف ملعقة من الفلفل الأبيض. برجع بخبركم كوبين من البرغل الناعم، ضفت عليها كوب ونصف من سميد، ونضيف كاستين إلا ربع من المي، لأنه استعملنا السميد والبرغل، والسميد ما بيشرب المي مثل البرغل. ما نحركها أو نخلطها كتير منيح حتى السميد يشرب كمية أو البرغل يشرب كمية المي. برجع بخبركم عندكم السميد ما عندكم السميد ممكن نستعمل البرغل الجريش. البرغل الجريش فيه حبيبات بيضة مثل برغل الناعم، بس فيه حبيبات البيضة. بنتركها تقريبا 10 دقائق، نص ساعة لساعة، وبعدين بنحركها مثل ما انتم شايفين او واضح بالفيديو. بعد ما حركناها كتير منيح هلا رح نبلش نعجنها. وخبرتكم بأول الفيديو انه رح نستعمل العجانة، بس طبعا اول شي رح نعجنها
قليلا أو شوي، وبعدين راح نضيف بالعجانة أو نحن نستعمل العجانة. عم حاول أول شي نضيف شوية من المي وما نكتر المي بهاي المرحلة، لأنه السميد إذا كترناها راح تصير مطاطية مثل عفوا مثل البرغل الجريش. منضيف المي بالتدريج حتى نحصل على عجينة طرية، ما يكون كتير ناشفة ولا تكون كتير طرية مثل ما انتم شايفين. طبعا عجينة لسه بدها عجن، هلا رح نستعمل العجانة، وممكن نعجنها بالايد بس شوي رح يعذبكم مثل اول العجينة. رح نعجنها مثل ما انتم شايفين. العجينة ما شاء الله ما ضفت عليها شي، لا لحمة ولا طحين، وهيك العجينة صارت عندي جاهزة. ورح نجهز مع بعض الحشوة. طبعا الحشوة برجع بخبركم اختيارية. استعملت بهاي الكمية 3 حبات من البصل فرمتهم الناعم وشوية من الزيت، وبنقلي البصل نص الاستواء. وهلأ رح نضيف اللحمة والحشوات مثل الحشوة التانية. ممكن نضيف البقدونس، المكسرات، الرمان اللي بتحبيها. وهلأ رح نقلي اللحمة. رح نقلي اللحمة حتى يستوي معنا على الأخير، وأهم شي النار يكون وسط. بصراحة مثل ما خبرتكم الكبة المسلوقة أطيب كبة. رح نضيف الملح، بهارات مشكلة، فلفل الأسود، فلفل الأحمر، وطبعا ضفت شوية القرفة بس ما بعرف ليش ما بين بالتصوير. بحب أضيف نص ملعقة تقريبا دبس الفليفلة إذا عندك حاد أو حلو حسب الرغبة. وهلا رح نضيف البقدونس. طبعا بعد ما يستوي معي الحشوة بضيف البقدونس وبطفي النار، وهيك الحشوة صارت عندي جاهزة. والعجينة جاهزة ما شاء الله، بس نتأكد إذا عجنتناها كتير منيح أو لا. ما شاء الله عجينة ممتازة 100% بالعجانة مثل ما انتم شايفين. ممكن نستعمل بالإيد أو بالعجانة، ورح نشكل الكرات. وهلأ رح نغطيها وفورا نشتغل فيها، يعني ما بدنا اياها ترتاح، بس نحن غطيناها حتى ما ينشف معنا العجينة. بهالمرحلة كتير بيسألوني ليش دائما تستعملي الزيت. رح نستعمل المي. أنا ببلل إيدي بشوية المي، ومثل ما أنتم شايفين نبدأ بالتشكيل الكبة. والتشكيل اختياري، خبرتكم رح نشكلها تشكيلة كتير سهلة، تشكيلة تقليدية وبسيطة وما بياخد وقت نهائيا. وكيف بتعرفوا تشكلوها هاي الشغلة اختيارية. بعد ما حفرنا أو جهزنا شكلنا الكبة رح نحشيها، ودائما الحشوة يكون باردة معكم على الأخير وما يكون فيها نهائيا السوائل، وبنغلقها مثل ما هو واضح بالفيديو. بصراحة التشكيل التقليدي من أحسن وأطيب أشكال، يعني صحيح الطعمة مثل ما هو، بس بحس الشكل كمان دائما بياخد الدور بالطعمة. وهيك رح نشكل كل كمية بنفس الطريقة. هاي كبة نحن نسميها كتلك. ما بعرف انتو شو بتسموها، واكتبوا بالتعليقات شو اسمها عندكم. برجع بخبركم ممكن نستعمل برغل الجريش والبرغل الأسمر، نستغني نهائيا عن السميد. وكيف ما حبيتوا تشكلوها هاي الشغلة بيرجع لكم. ممكن نستعمل الزيت أو نشا والمي أو المي لحالة مثل ما أنا هلا بستعملها. وهيك كملنا كل الكمية بنفس الطريقة مثل ما انتم شايفين. ودائما لما اجهز وحدة بحب غطيها حتى ما ينشف معي. ما شاء الله شكلها كتير حلو، يعني بدل على نجاحة العجينة. هلا رح نسلق اول شي الكبة. بيلزمنا كمية كتير منيحة من المي وشوي من الملح. بعد ما يغلي المي نسيت اضيف الزيت، ضفت ملعقة من الزيت على المي. وهلا رح نسلق الكبة. رح نتركها طبعا، ما رح
نستعمل كل الكمية، لا، بنتركها حتى تغلي كمية أول وجبة، بعدين نضيف تاني وجبة. رح نتركها حتى تطفو معنا الكبة على وجه المي، أو تقريبا من 7 ل10 دقائق. وطبعا النار يكون الوسط، أهم شيء النار يكون وسط والماء عم تغلي وقت نسلق الكبة، عفوا. وهلأ رح نبلش نسلق تاني الوجبة. طبعا ممكن نقليها ما نسلقها كمان بصير، بس أنا بحس إذا استعملنا السميد والبرغل الجريش بحس إن الكبة بيصير هيك شوي قاسي، يصير فيها مطاطية، مشان هيك بحب بس السلق يكون فيها الجريش. أما الكبة مقلية بحب استعمل بس برغل الأسمر. ممكن بعد السلق نقلي الكبة، وممكن هيك بالسلق كمان ناكلها. كتير بيحبوا يكون خفيف بالسلق بيحبوه، وكمان ممكن نقلية كمان الطيبة. وإذا وصلتوا معي لهون بتمنى لا تنسوني من لايك واشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل إشعارات. وبعرف الفيديو شوي طويل، بس لأنه نحن قدمنا نوعين من الكبة. بعد السلق مثل ما خبرتكم قلينا كمية وتركنا كمية تانية هيك مسلوقة، لأنه في جماعة بيحب المسلوقة وفي بيحبوا القلي. وللمي اللي سلقنا فيها كبة رح نجهز شوربة العدس. وطريقة شوربة العدس رح أحطها بالصندوق الوصف تحت الفيديو. وهيك صارت عندي كمية تانية جاهزة للتقديم. بتمنى يعجبكم الفيديوهات، وأشوفكم بالخير بفيديوهات الجاي.